كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم جبت لكم واحد الوصفه هائله ديال شوكولا بريستيج بواحد الطريقه اللي مبسطه جدا. الا ولفتوها ما غاديش تبقاو تشريو شوكولا بريستيج نهائيا. قبل ما نبدا في لا فيديو ديالي ولا في لا روسيت ديالي، ما تنساوش تابوناو لاشين ديالي وتضغطوا على الجرس ودعموني بدي لايك باش تشجعوني ونحط لكم دي روسيت احسن من هادشي ان شاء الله. الوغ اول حاجه غادي نحتاجوها بالنسبه للوصفه ديالنا، اول حاجه غادي نحتاجوها هما هاد الليمون هادو ديال السيليكون. بيان سور فيهم الاشكال والانواع، وفريمون ملي كتاخذوهم ما كتندموش عليهم، حيت ما كتخدموش بهم غير هاد الوصفه هادي. كيديروا بهم بزاف ديال الحوايج، ومازال ان شاء الله غادي نلوح لكم فيديوهات اكثر باش نوريكم كيفاش زعما وصفات اخرين اللي تقدروا تستعملوا فيهم هاد المولات هادو ديال السيليكون. وغادي نحتاج ايضا شوكولات بيض وشوكولات كحل، شوكولا نوار. بالنسبه للشوكولا نوار تقدروا تستعملوا شوكولا عادي، ماشي بالضروره شوكولا نوار. وبالنسبه انا لهاد الشوكولا بريستيج ديالي غادي نعمرو بالكراميل. بالنسبه لهاد الكراميل غادي تلقاو الوصفه ديالو في الوصف في الفيديو اللي قبل. فريمون كيجي هائل، وسورتو في هاد الشوكولا بريستيج كيجي زوين. اون فوا كتعدو الشوكولا كتلقى الكراميل كيجي هائل بزاف بزاف بزاف. فريمون كيستحق التجربه. الوغ اول حاجه غادي نبدا بها، غادي نستعمل بعدا هاد المول هذا، حيت غادي نوريكم جوج طريقات ولا جوج اشكال. طريقه واحده ولكن جوج اشكال. بالنسبه للشكل الاول من الاحسن يكون مول ديال السيليكون ما فيهش بحال هاد النقيشات، يكون سامبل بحال دابا هذا فيه هاد النقيشات. غادي نزوقوا بواحد الطريقه اخرى. بقاو معايا حتى الاخر ديال لا فيديو باش تشوفوا ايتاب باغ ايتاب. المهم غادي نبدا بالطريقه الاولى. الطريقه الاولى من الاحسن يكون عندي مول بحال هكذا سامبل ما فيه حتى شي زواقه، باش غادي نديرو في شكل ديال مرايه. الوغ فوالا. الوغ اول حاجه غادي نديرها بالنسبه لهاد الشكلاط نقدروا نديروا العكس. مثلا انا غادي ندير شوكولات بيض قليل وشوكولات كحل كثير. بحال غادي نزوق غير بالشوكولات البيض. نتوما تقدروا ديروا العكس، تقدروا تزوقوا غير بالشوكولات كحل، تقدروا تقلبوهم على حساب شنو اللي متوفر عندكم اكثر. الا كان متوفر عندكم شوكولات بيض اكثر بيان سور غادي ديروا العكس. واخا انا كنفضل الصراحه نزوق بالشوكولات بيض. الوغ فوالا. انا اول حاجه غادي ندير في هذا المول ديال السيليكون، غادي ناخذ بانسو بهذا الشكل هذا. غادي نغطسو شويه في الشوكولات بيض فوالا، وندير بحال هكا خطوطه بشكل عشوائي بهذه الطريقه هذه، شكل عشوائي كيف ما كتشوفوا معايا البنات. فوالا نديرو في شكل عشوائي. كيف سبقت وقلت لكم راه فريمون ساهل بزاف بزاف بزاف. وبالنسبه للطريقه ديال تذويب الشكلاط، انا هاد الشكلاط شوكولا نوار ذوبتو انايا بطريقه تقليديه ديال في بان ماري.
وبالنسبه للشكلاط ابيض باش ما نضيعش الوقت حيتاش فريمون ما عنديش الوقت حيتاش ديجا والله ما كنت معوله نصايب هاد لا فيديو، غير قلت علاش لي ما نبارطاجيهاش مع الاخوات، علاش لا. فوالا كيف ما قلت لكم هاد الشوكولا بلون درتها في الميكرووند، ذوبتها في الميكرووند، وكيبقى لكم الاختيار صراحه. ريزولتا واحد على حسب شنو متوفر عندكم. على ما يبرد لينا الشكل الاول، دابا غادي ندوز للشكل الثاني. هذا الشكل الثاني كيف قلت لكم فيه هاد الزواقه هادي ما غاديش تجي فيه زوينه، الشكل ديال المرايه ولا ميغوار ما غاديش تجي فيه زوينه. كنفضل هادو نخدمهم بطريقه سامبل باش ما كيجيوش ترو شارجي، كيجيو حليوين زوينين. الوغ غادي نستعمل فيهم هادو غير شوكولا نوار. غادي نحطو بهاد الطريقه هادي، بسم الله، بمعلقه صغيره ولا بالبانسو، ونحاول ما امكن انني نديرو حتى من الجنيبات، نحاول انني نعمر الجنيبات. واخا يخرج لينا الشوكولاط على برا هنايا ماشي مشكل، حيتاش ابخي راه غادي يتقاد. فاش غادي يجمد لينا راه غادي يتقاد، غادي ياخذ لا فورم ديال اللي عندنا هنايا في المول. فوالا كنعمرو شويه وكنحاولوا نعمروا الجنيبات مزيان البنات، الجنيبات باش ابخي الى داكشي اللي عمرنا به هاد الشوكولا بريستيج ما كيخرجش لينا. صراحه انايا من نهار بديت كنصايبو في الدار، ما بقيتش كنزعم انني ناخذ الشوكولا على برا. مثلا نهار الا جايين عندي الضياف كنفضل انني نصايبو في الدار، حيتاش عندي بزاف من هاد المول هادو في الاشكال والانواع. دوكو الا خدمت غير بحال هكا بربعه ديال لي مول كيجيو مختلفين، وتقدروا بالنسبه للحشوه ديالهم كيبقى لكم الاختيار. كتقدروا تخدموا بهاد الحشوه هذه بالكراميل، كتقدروا ايضا ديروا كيكه، كتقدروا ديروا التمر. فريمون كيبقى لكم الاختيار. ماشي ضروري عاوتاني ديروا الحشوه. كاين اللي كيديروا كاين اللي كيدير بحال هكا غير الشوكولات. كيجي هائل. فوالا كنكملوا هاد المول بهاد الطريقه هذه. وكيف سبقت وقلت لكم البنات ضروري الجنيبات تعمروهم مزيان مزيان، ضروري يوصلهم الشكلاط باش الكراميل ما يخرجش لينا من الجناب. ونسيت ما قلت لكم، حنا كنخدموا وكنحاولوا نضربوا بحال هكا بهاد الطريقه هذه بشويه، نضربوا بحال هكذا باش كيهبط لينا في هذوك الزواقه اللي فيه، وكيشد لا فورم ديال هاد الزواقه.
كاملين. دابا غادي نديرهم في الثلاجه، وغادي نجبد المول الاول اللي درت ديال الطريقه ديال الميغوار، غادي نجبدو باش نكملو. هانتوما البنات من بعد ما خرجناه من الثلاجه، دابا غادي نضيفو ليه شكلاط كحل. حتى هو غير بالمهل باش ما نخلطوش لي دو شوكولا. غادي نحاولوا نديروه في الجنيبات، نوصلوه للجنيبات باش الحشوه ما تخرجش لينا. نمشيو بهذه الطريقه هذه. نتوما البنات من بعد ما عمرت الجوانب كاملين وعمرتها بشوكولا نوار، بيان سور ما عمرتهاش حتى للحد، غير شويه على ما يشد بلاصتو، على ما يجبد ليا عاد باش غادي نعمرو بالوسط ونغلفو عاوتاني بشكلاط. دابا غادي نديرو في الثلاجه، وغادي ندير لا ميم شوز هنايا، غادي ندير نفس الطريقه هنايا، غير هذا كيف قلت لكم راه مول فيه نقشه، دونك ما غاديش نديرو ميغوار، غادي نخدمو كيف ما خدمت المول اللي قبل، غادي ندير فيه غير شكلاط كحل صافي، اولا تقدروا ديروا العكس، ديروا غير شكلاط بيض وصافي. من بعد ما جبدتو من الثلاجه، دابا غادي نعمرو بالكراميل. كيف سبقت وقلت لكم البنات، الكراميل راني ديجا خليت لكم لا روسيت في الفيديو اللي قبل. بالنسبه للكراميل كيبقى لكم الاختيار، بغيتوها ثقيله بحال هكذا، انا تعمدت انني نخليها ثقيله باش نعمر بها هاد الشوكولا. اذا كنتو غادي تستعملوها للتزيين ديال الكيك او للتزيين ديال لي كلاص اولا ديال الحلويات، كتقدروا تخليوها جاريه شويه على هكذا. حتى المول الثاني غادي ندير له نفس الطريقه، غادي نعمرو بالكراميل، نحاول نديرهم الوسط. من بعد ما جبد لينا الشوكولا بريستيج ديالنا، دابا غادي نحاولوا نحيدوه من المول ديال السيليكون. كيف ما كتشوفوا معايا كيجي بهذه الطريقه هذه، كنحاولوا نحيدوا ليه الجنيبات الا كانوا شي جنيبات زايدين. انا جبت هنايا طبيعتي كنحط فيه داك الشوكولا اللي كيكون زايد، حيتاش ابري كتقدروا تعاودوا تذوبوه وتستعملوه مره اخرى. وبالنسبه لهذيك اللي قلت لكم كتجيب شكل ميغوار، كتكون بهذا الشكل هذا، كتجي هائله بهذه الطريقه هذه. ومازال باقي ما كملناش التزيين ديالها. كيف ما قلت لكم هذاك الشوكولا اللي كيكون في الجناب ما نضيعوش، كنحطو ابار باش ابري كتقدروا تعاودوا تذوبوه وتستعملوه. كتجي هذه بهذا الشكل.
كتجي زوينه هائله حتى هي بزاف في المنظر. وبالنسبه للشكيلات بيان سور كيبقى لكم الاختيار على حسب المتوفر عندكم. المهم هادوك اللي كيكونوا سامبل من الاحسن ديروا ليهم هذا الشكل هذا، كيجيو زوينين. وباقي ما كملناش الديكوراسيون ديالهم. دابا غادي نحاول نحيدهم من المول. كيف سبقت وقلت لكم البنات، ماشي ضروري انه زعما واخا يخرج لكم من المول ما تخلعوش، حيت ابري كتقدروا تقادوا الشكل، تقطعوه غير على هذا الشكل هذا. كتبعوا لا فورم اللي عندكم. فوالا انا اللي كيذوق عندي هذا الشكلاط كيقول لي راه كيتحاب لي انني شريته، حيت كيجي سورتو ملي كيكون فيه الكراميل الوسط كيجي زويون. هنايا فرقت الشكيلات، كل شكيل درتو في تفصيل حيت كل واحد والديكوراسيون ديالو. الوغ غادي ناخذ هذا الشكل الاول اللي قلت لكم كيجي بحال المرايه. غادي ناخذ شي بانسور يكون رقيق بحال هذا، وغادي ناخذ هذا اللون الذهبي هذا. فوالا نديرو في البانسو بحال هكذا، ونحاول ندير خطيطات بهذا الشكل هذا. شوفوا معايا البنات كي كتجي فريمون هائله في الديكوراسيون، كتجي زوينه حتى ملي كتقدموها كتجي فريمون ديال تحميره الوجه. فوالا ندير بركه غير شويه باش ما تجيش عاوتاني ترو شارجي بالدوغي. كيعجبني انا داكشي خفيف ما يكونش عاوتاني ترو شارجي. دابا غادي ندوز للشكل الثاني في التزيين ديالو. غادي نزينو هذا بالنسبه لهذا الشكل هذا ساهل، كنزوقو غير بهذه الطريقه هذه. فوالا كنحاولوا ما نكثروهاش. بالنسبه للشكل الثالث غادي ندير له الذهبي، وبيان سور كتقدروا تستعملوا اي لون. غادي نديرو في دوك الخطيطات، ومزيان كيبقى لكم الاختيار كل واحد ولو ديالو. تقدروا تحطوهم بحال هكاك سامبل زعما بلا هاد الدوغي، كيجيو سامبل وزوينين.
الشكل النهائي ديال شوكولا بريستيج ديالنا. فريمون كيجي الشكل ديالو غزال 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 غزال. سورتو هاد الشكل هذا اللي قلت لكم كيجي بحال المرايه ميغوار، هذا اللي فريمون هنا كيحمقني في الشكل ديالو، كيجي زوين وديال تحميره الوجه. كنتمنى هاد لا فيديو هادي تنال الاعجاب ديالكم وجربوها البنات، حيت والله الا كتستحق التجربه. جربوها وسهله، ما كتاخذش بزاف ديال الوقت وبسيطه، بمكونات بسيطه. غتحتاجوا غير الشوكولات. وبالنسبه للكراميل حتى الا كان ما متوفرش عندكم كتقدروا ديروها غير بالشوكولات صافي. كنتمنى هاد لا فيديو هادي تنال الاعجاب ديالكم، وما تنساوش تابوناو لاشين ديالي وتضغطوا على الجرس وجيم. كنتمنى لكم امسيه سعيده.